مرحبا بكم. أفضل ما يقدمه الزوج لزوجته هي المجوهرات، فالنساء تعشق هذه الأشياء والقليل فقط منهن لا يهتم. لا شك أن الألماس يحتل المركز الأول بين المجوهرات، لكنه كما نعرف جميعا هو باهظ الثمن. ولكن ما لا يعرفه معظمنا أنه ليس الأغلى، فهناك الكثير من الأحجار الكريمة التي يفوق سعرها سعر الألماس. هذا ما سوف نعرضه لكم في هذا الفيديو، فتابعونا. ولكن قبل أن نبدأ يا أصدقائي، فضلا وليس أمرا، ادعمونا بإعجاب للفيديو واشتراك بالقناة، فهذا يدعمنا كثيرا. أولا، ألماس هيركمير. أخذت هذه الأحجار اسمها من مقاطعة هيركمير بنيويورك، حيث تم العثور عليها لأول مرة، وهي تأخذ الشكل السداسي التقليدي مع بعض الاختلاف. هي واحدة من أندر الأحجار على الإطلاق، لأنها تتكون داخل صخور عتيقة يقدر عمرها ب500 مليون سنة. تم العثور عليها في عدة مناطق أخرى مثل أريزونا وأوكرانيا والنرويج وأفغانستان وكذلك الصين. ثانيا، جراندريريت. إذا كنت تعتقد أن محاولة نطق اسم هذا الحجر هو صعب، فالأصعب هو الحصول عليه. هو نادر للغاية بشكل مبالغ فيه، وهذا سبب وجوده مع أشخاص قلة في العالم. هي أحجار زرقاء وخضراء، ويختلف اللون حسب نسبة الحديد بها. كلما زاد الحديد كلما زاد اللون الأزرق. اكتشفها عالم المعادن الفرنسي ألفريد لكروي في عام 1902 في منحدرات أندراهامان في مدغشقر، وبعد ذلك تم العثور عليه في النرويج والجزائر والهند وكندا والتشيك وإيطاليا والولايات المتحدة. ولكن يظل العثور عليه نادرا للغاية في جميع أنحاء العالم. ثالثا، التانزانيت. لا شك أن عشاق اللون الأزرق سيقعون في حب هذا الحجر. لا توجد مشكلة في حبه، ولكن في صعوبة الحصول عليه، فهو أيضا من الأحجار النادرة جدا. تجده فقط في منطقة تعدين صغيرة بالقرب من تلال مرياني بتنزانيا. الساب في اللون الأزرق الرائع والبنفسجي المذهل هو معدن زوزات وبعض الأحجار الصغيرة من الفاناديوم. تشكلت هذه الأحجار منذ 585 مليون سنة. رابعا، موز جرافيت. هو عبارة عن أكسيد معدني نادر يتم استخدامه كأحجار كريمة. يصل سعر القيراط منه إلى 35,000 دولار. يأتي من مناطق معينة في جنوب استراليا، وينتمي لعائلة التافيت، ويتميز بلونه الرمادي المخضر ومنه الشفاف أيضا. اكتشف الخبراء أنه موجودا في القارة القطبية الجنوبية وفي الأراضي الخضراء والقليل في بورما وتنزانيا. خامسا، زمرد باهية. من أفضل أنواع الزمرد على الإطلاق، وجميع الخبراء على دراية بذلك. تم العثور على أكبر قطعة منها في البرازيل، وتزن حوالي 1.7 مليون قيراط. أما عن قيمتها المادية فهي 400 مليون دولار. كان هذا الاكتشاف من أكبر الأحداث في البرازيل، ففي عام 2005 نجت القطعة من الغرق في إعصار كاترينا بعد أن تم تخزينها في مستودع في نيو أورلينز. ولكن كانت هناك الكثير من الأقاويل عن سرقتها ومحاولة بيعها، ولكن لا توجد هناك معلومة مؤكدة حول هذا الأمر. سادسا، ألماس النجمة الوردي. أكبر ما يميز هذه القطعة هو لونها الوردي الزاهي الفاخر، والتي تم استخراجها من جنوب إفريقيا في عام 1999. كان وزن القطعة بالكامل 132.5 قيراط، واستمروا في تقطيعها لمدة 20 شهر. تم عرضها أخيرا في عام 2003 في موناكو، وفي النهاية تم بيعها في هونغ كونغ مقابل 71.2 مليون دولار. سابعا، سيريندي بايت. في عام 1997 تم اكتشاف هذا الحجر الكريم الرائع بوزن 0.35 قيراط فقط، وجدوه داخل الصخور المتحولة. تمت تسميته على اسم سريلانكا القديم، ويتميز الحجر بلون أخضر مائل للزرقة مع البريق الزجاجي، كما يوجد منه اللون الأسود القاتم.
وأما عن درجة صلابته فجاءت بقياس 7 على مقياس الصلابة. أضف إلى ذلك أنه نادرا للغاية، وهذا ما يجعل سعر القيراط منه يساوي 18,000 دولار. ثامنا، بينيتويت. ليس بالضرورة أن يكون المعدن جذابا لأنه نادر، فهناك معادن نادرة لكن ليس لها أي علاقة بالجاذبية. بالطبع هذا الأمر لا ينطبق على هذا الحجر الكريم الرائع، فهو يجمع بين الجاذبية والندرة في آن واحد. يأتي الحجر بشكل سداسي بعدة ألوان: الأزرق والأرجواني والأبيض والوردي والشفاف أيضا، فهو مثالي للاستخدام في المجوهرات. ولكن يجب عليك أن تكون فاحش الثراء لتتمكن من شراء قطعة واحدة منه. تم اكتشافه في عام 1907، ويتم العثور عليه من حين لآخر على فترات متباعدة جدا. تاسعا، بودروتات. معظم خبراء الأحجار الكريمة يشعرون بالحزن الشديد لعدم رؤيتهم لهذا الحجر الكريم النادر. هو حجر عديم اللون يميل للوردي الفاتح، ويكون على شكل بلورات هشة للغاية. تم اكتشافه في الستينيات في مونت سانت هيلر في كندا، لكن لم يتم العثور على كميات كبيرة منه. تم تسجيلها كنوع جديد بدون اسم حتى عام 1986، وتمت تسميتها بهذا الاسم نسبة للعائلة التي كانت تدير المحجر الذي اكتشفوا فيه هذا الحجر. 10، جيرمي جيفت. يتكون هذا المعدن من بلورات الألومنيوم مع الفلورايد وأيونات الهيدروكسيد. تم العثور عليه في عام 1883 في جبال سيبيريا بواسطة عالم معادن روسي يدعى بافيل، ومنذ ذلك الحين تم إطلاق اسم له. تم العثور عليه أيضا في جبال طاجيكستان بناميبيا وفي منطقة إيفل بألمانيا. للحجر ألوان عديدة أيضا، مثل الأبيض والأزرق والأصفر والبني، لكنه يتميز ببريق زجاجي جميل للغاية، فقطعة منه ستكون مثالية لتوضع في أي قطعة مجوهرات. 11، العقيق الناري. من أندر وأفضل وأنقى أنواع العقيق، بل وأجملها على الإطلاق، فهو يتميز بوجود أكثر من لون في الحجر الواحد، والذي يختلف بتحريك الحجر. هو عبارة عن مواد معدنية غير متبلورة مع وجود السيليكا الرطبة، ويصل سعر القيراط منه إلى 10,000 دولار. 12، الماسة الزرقاء. تأتي الماسة الزرقاء بدرجات اللون الأزرق الرائع، وهذا بسبب وجود مادة البورون في هيكل الكربون داخل الماسة. وعندما يكون الأزرق داكنا تستطيع أن ترى لمحات من اللون البنفسجي والرمادي وكذلك الأخضر. كل هذا الإبداع من الخالق عز وجل، ولم يتدخل أي من البشر في تصنيعه. يوجد في مناجم قليلة جدا في العالم مثل الهند وجنوب إفريقيا واستراليا، لذا هو باهظ الثمن، فسعر فاصل 3 قيراط منه يساوي 15,700 دولار. 13، الماس الأحمر. أغلى حجر كريم في العالم بسعر يصل إلى $1,000,000 للقيراط الواحد. لماذا؟ لأنه نادر جدا جدا، فلا يوجد في العالم سوى 30 جوهرة حقيقية من الألماس الأحمر. وزن الواحد أقل من نصف قيراط، ويتم استخراجه من استراليا والبرازيل وإفريقيا. بالطبع لا يستطيع شراء واحدة من هذا الحجر سوى المشاهير والأثرياء. 14، باينايت. على الرغم من أنها ليست الأحجار الأجمل، لكنها الأندر. هذا هو السبب وراء دفع 60,000 دولار للقيراط الواحد. يأتي بمزيج بين لونين، إما الأحمر والبرتقالي أو البني والأحمر. تحصل على هذه الألوان من وجود كمية قليلة من الكروم والفاناديوم، لكنها تحتوي أيضا على الأكسجين والبورون والألومنيوم والكالسيوم والزركونيوم. تم اكتشافها في بورما في عام 1950، ولم يتم العثور على الكثير منها، فقط 2 من البلورات على شكل سداسي. لكن هذا يختلف تماما عما وجدوه في عام 2005 في ميانمار، حيث تم العثور على آلاف البلورات وشظايا منه. 15، ياقوت فيرما. من أكثر الأحجار الكريمة شعبية والتي تستخدم في المجوهرات، فهي تأتي باللون الأحمر المشبع المذهل، وسعر القيراط منه يصل إلى $1,000,000. يختلف هذا الحجر عن أنواع الياقوت الأخرى بلونه الأحمر والقليل
من الأرجواني المحمر. يمكنك أيضا الحصول على اللون البرتقالي أو الأحمر بلون الدم، هذا يوجد منه درجات أيضا. والآن لا شك أن نظرتكم للألماس اختلفت بعد رؤيتكم لهذه الأحجار الرائعة. وفي النهاية، إذا كنتم من محبي هذه المجوهرات اكتبوا لنا ذلك في التعليقات، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة. إلى اللقاء.